علاج القحة أو السعال الجاف أو الكحة حبايبي الفلسطينية عن جد بحبهم من قلبي، وانتم كلاتكم جمهوري والله اني بحبكم، والله يقدرني واني اوصل المعلومة الصح واللي بتفيدكم لكم. اول اشي بنحب اذكركم انه نقول لا اله الا الله وحده لا شريك له، واكتبوا لي اياها في التعليقات خليني افرح فيها. اخواني الكرام، كل ما هنالك بنجيب هالعرق الزعتر. هلا حاليا متوفر الزعتر البري، الزعتر الاخضر، اي زعتر متوفر عندنا. ورقة هاي وبنحطها في كاسة مي مغلية، وبنحط نص معلقة من اليانسون. طبعا اليانسون مسكن ومهدئ للأعصاب وبساعدنا على النوم، ننام نومي مرتاحة ونومي حلوة هيك مثل وجوهكم الطيبة. بالإضافة إذا في متوفر عنا عسل، العسل كمان من أسرار هالوصفة هي، لأنه بلين عنا وبطري وبساعدنا على التخلص من الجفاف اللي معنا. بنحطها بكاسة مي مغلية ونتركها لحتى إنه تبرد وتفطر، بس إنه تبرد وهيك وفترة صارت أمورها كمان